مرحبا بكم الدراري في فيديو جديد. مور ما حطيت لكم واحد الفيديو في السيمانة الفايته على كيفاش تحول نجمه 3 لنجمه 6 انوي. دابا هذيك l'application اللي كانت في الفيديو اللي كتشوفوه هنايا قدامكم وقفات، ما بقاش خدامه. واليوم قررت انه ندير لكم واحد الفيديو جديد بنفس ال concept، لانه هذا الفيديو كان جاب لي مشاهدات مزيانين، تعدى 1000 مشاهده. داكشي علاش قررت انه ندير لكم واحد الفيديو جديد بنفس الشكل، يعني غنشرح لكم شي application اللي كترجع نجمه 6 انوي لنجمه 3. تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر ويلا بدينا. اول حاجة نديروها هي نمشيو عند Play Store بهذا الشكل هذا، موراها كنمشيو للبحث بحال هكا، غنكتبو اومانوفا VPN. كنجيو لهاد l'application كما كتشوفوها هنايا هادي، كنديرو ليها install. انا كنت انستاليتها من قبل. مورا هادشي كندخلو ليها بهاد الشكل هذا. شنو كنديرو؟ كنجيو هنايا لهاد ال serveur هذا، كنجيو لهاد ال serveur هذا بهاد الشكل، كنختارو هذا ديال نجمة 6 الخيار الثاني. موراها كنجيو لهاد ال serveur كنختارو فيه auto، موراها كنديرو start، كنستناو واحد 3 ثواني باش يتيستي على ال IP address وداكشي. موراها صافي كيقول لك successful. دابا غنتيستيو هاد l'application شنو خدامه. الا دخلنا بها لاي application بحال هكا، ندخل اليوتيوب كما كتشوفوا يوتيوب خدامه، connexion مزيان، كلشي هو هذاك. وايضا كذلك Play Store حتى هي خدامه، يعني كلشي خدام بهاد l'application. المهم كنتمنى يكون الفيديو عجبكم، وحتى الفيديو الجاي ان شاء الله خليو شي متابعه باش يوصل لكم ديما الجديد. ويلا peace.